يابا كسر وصاعده من ابو سرهان العفط، من العفط قائد فرقه العفط، على هذا الفرق جوكر بغداد وعلى الاتش بي وعلى واو بغداد، ذول التلاميذ والاحداث. نبلش بجوكر بغداد، طف باستعداد، ابن القحبة لك افرق بالله وبالعباد، لنيك السنة والاكراد. تعال انت الفرق واو بغداد يا واوي، انيك امك بالعلاوة، المعلك السمك راجل ملك راوي، انيك ونيش علاوي، ادفع في السمك الحصاوي. يعني المتكلم بصراحة قائد فرقة العفطية. تعال نسوان بغداد، اكتب على اساس الجثة الحداد، اضرب جنب عير مال رداد، اني جواني الفرق سداد، اعطيك السمك البراد. وحق هو الله الاجبي اليوم افتح كسمك وابول بيه، افتح كسمك واشب بيه، اعرف كسمهاتكم الاجبي. علىكم حسبكم خلصنا خوات القهوة. يعني ابو سرحان قائد فرقة العفطية مخاوض العبا، يعني كمك بالكي جوكر بغداد، ادفع النفر 500 سنة كل سمك حز اربعين. تعال الفرخ وهو بغداد الطيج بنت طيج الحدث ابن الحدث، تتلزق بيه وانا ما اعرفك، لا ضربك بعير طلع ابو درع كبير الناس رجع لعب على كل سمك قبرصية حباية وردية مصومة هيكل الجنسية علاجات سماعية. لا ضربك بعير طلع ابو طبر عرفات بكل سمك وتهكر، ضربك بالعالي جوكر، انا على كل سمك اليوم نسكر، انزل على كل سمك نزلة الصقر، اضربك بالعالي النسر على كل سمك انتحر. يوم اشك سمك واشرب منه الدم، ابوك شافني نايم فوق امك بسرعة صدم، اكل على كل سمك لحم. يا باي كسرة على الطاز على بنات بغداد، على الحسك ساسة اللحج، يلا تشاو يا تشاو، العب على كل سمك دبشنا، وعني جهون حيدر سيدا، وادفع بكل سمك صاروخ داو.